Salam alaikum. اليوم le sixième cours et le dernier cours في formation تاع niveau 1. اليوم رانا في la rentabilité. كيفاش نحسبوا la rentabilité؟ حنا le but تاعنا le but تاعنا هو كي يكون le produit est rentable هنا affiché لي oui كي يكون le produit ماشي rentable affiché لي non. كيفاش نديرو هادي؟ هنا نخدمو دروك une fonction très utilisée اللي هي la fonction C, la fonction très importante. كيفاش نديرو هنا égal نكتبو la fonction تاعنا اللي هي la fonction C. les paramètres تاعها شنو هو le test logique, la valeur c'est vrai et la valeur c'est faux. Le test logique شي يكون le test logique هذا سواء يكون supérieur سواء يكون inférieur سواء يكون supérieur ou égal سواء يكون inférieur ou égal سواء يكون différent. différent كيفاش نكتبوها différent لا يساوي كيفاش نكتبوها نديرو هكا نديروهم متقابلين اكبر واصغر نديروهم متقابلين. دروك لو تيست لوجيك تاعنا لو تيست لوجيك تاعنا اللي غيكون هذا التوتال تاع لو شيفر دافير يكون supérieur يكون كبير على لا ميديان تاعنا اللي غيكون لو توتال تاع شيفر دافير يكون supérieur على لا ميديان تاعنا. بعد اش نديرو بوين فيرغول. هنا قال لك لا فالور سي فري. دروك اذا تحققت هذه لا كونديسيون لا كونديسيون الور افيشي لي وي نديرو اونتر غيومي نكتبو وي نعاودو نبيلعو غيومي تاعنا نعاودو نديرو بوين فيرغول ونعاودو ندير هنا شي قالك لا فالور سي فو سيتادير كون ما تتحققش هذه لا كونديسيون غادي افيشي لي نو. افيشي لي نو بلا غيومي تاعي هنايا كيفاش نقروها كي تتحقق هذه لا كونديسيون تكون كي 3 supérieur على اس 25 alors point virgule افيشي لي وي. اذا لا كونديسيون هذه ما تحققتش تكون كي 3 هذه تكون inférieur على اس 25 غادي افيشي لي نو. دروك كملنا بلعنا لي بارونتيز ونديرو اونطري. دروك نديرو هنايا نديرو لا دوبليكاسيون نديروها بدوبل كليك. مين نديرو لا دوبليكاسيون هنا غادي نروماركو بلي كاينه اون فوت. باغ اكزومبل كون نجيو هنايا باغ اكزومبل هنايا راهي 47000 ولا ميديان تاعنا راهي 57000 مالغري تو سا راهي مافيشي لي وي راه مافيشي لي بلي راه رونطابل وهذا راه فو. كيفاش نديرو دروك هنايا كون نجيو نروماركو هنا نشوفو لا فونكسيون راهي هنا اش راهي دايره كيو 15 اللي هي هذه سوبيريور على اس 37. كون نشوفو اس 37 وراهي تلقاوها هنايا راهي سيلول فيد هي نورمالمون يكومبارينا توجور مع لا ميديان تاعنا. كيفاش نديرو نجيو هنايا يليق نفيكسو لا سيلول تاعنا اللي هي اس 25 اللي راهي فيها لا ميديان تاعنا. كيفاش فيكسوها كيما شفنا في لي كور اللي فاتو نخدمو بلا توش اف 4. كي نديرو لا توش اف 4 يدير لنا دولار دوفون لو اس اي دولار دوفون لو 25 ونديرو اونطري. دروك نديرو هنايا لا دوبليكاسيون كي نجي نشوفو هنايا نشوفو هنا لا فونكسيون شنو نلقاو توجور يكومباري مع اس 25. دروك نجيو هنا نشوفو باغ اكزومبل كيما هنا هادي 47 راه نو ما راهش رونطابل باسكو راهي انفيريور على 57. سي بون. دروك نروحو لو برودوي لو بلو رونطابل. حنا رانا باغيين مين يكون لو برودوي تاعنا هو لو بلو رونطابل
يكتب لي هنايا يكتب لي لو بلو رونطابل. كي ما يكون داك البرودوي ماشي هو لو بلو رونطابل مي افيشي لي والو تقعد هكا فيد. كيفاش نديرو؟ نجو هنايا نخدمو بلا ميم فونكسيون اللي هي لا فونكسيون سي. نجو فوق هنايا نديرو دوبل كليك. دوبل كليك هنايا لو تيست لوجيك تاعنا شاه باش يكون لو برودوي تاعنا هو لو بلو رونطابل. شي اللي غيكون لو توتال تاع الشيفر دافير يكون ايغال على الماكسيموم تاع لو برودوي. يكون توتال تاع الشيفر دافير ايغال لو ماكسيموم تاع لو برودوي. كيفاش نديروها؟ نديرو هنا ايغال نديرو سي. لو تيست لوجيك تاعنا شاه قلنا لو شيفر دافير نديرو ايغال لو ماكسيموم تاع لو برودوي باش ما نطيحوش في لا ميم ايرور كيما ساع. نفيكسو لا سيلول بلا توش F4 بعد نديرو بوين فيرغول. لو تيست لوجيك تاعنا الى تكون هذه لا سيلول Q3 ايغال لا سيلول S26. اذا كانت هذه لا كونديسيون اي فري كتب لي نقولها كتب لي لو بلو رونطابل يافيشي لي لو بلو رونطابل نديروها توجور اونتر غيومي. مي تكون عندنا شين دو كاركتر توجور نديروها اونتر غيومي. نديرو بوين فيرغول. دروك عندنا لا فالور سي فو. حنا خاصنا مين يكون هو لو بلو رونطابل يكتب لي لو بلو رونطابل. مين يكون ماشي هو لو بلو رونطابل مي افيشي لي والو. ندير تماش نديرو دي غيومي برك ونخلو الفيد ما بيناتهم. نديرو دو غيومي كيما هكا. هذا مكان. دروك نبلعو لي بارونتيز تاعنا ونديرو اونطري. كيما رانا نروماركو بلي لو برودوي 1 ماشي هو لو برودوي لو بلو رونطابل باسكو ما افيشي لنا والو. دروك نديرو لا دوبليكاسيون هنايا باش نروماركو بلي لو برودوي 18 هو لو برودوي لو بلو رونطابل. كون نشوفو التوتال تاعها راه 53 تجي تشوف هنايا تلقاه ايغال للماكس اللي هو 53 دروك نكبروها على حسابها هكا. نديروها اونغرا نكبروها شويه نديروها بالفير هكا بالفير فونسي. سي بون. نزيدو هي تاني نكبروها. La même chose pour le produit le moins rentable. كيفاش نديرو لا ميم شوز. كيفاش يكون لو برودوي هو لو برودوي لو موان رونطابل كي يكون لو توتال تاع الشيفر دافير يكون ايغال للمينيموم. كيفاش نديرو؟ نجو هنايا نديرو ايغال لا فونكسيون سي كوم توجور دوبل كليك. لو تيست لوجيك تاعنا يكون لو شيفر دافير تاعنا يكون ايغال للمينيموم تاع البرودوي تاعنا. نديرو هكا توجور نفيكسو لا سيلول S27 باسكو كي غادي نديرو لا دوبليكاسيون غادي تتبدل بلا توش F4 توجور. درتنا دولار devant la lettre de dollar devant le chiffre. نديرو point virgule la valeur c'est vrai شي يكتب لنا دروك la valeur c'est vrai نديرو entre guillemets نكتبو le moins
le moins rentable. Le moins rentable نبلعو ليغومي تاعنا. دروك في البارامتر لا فالور سي فو كي ما تحققناش هذه لا كونديسيون، سيتادير كي تكون كي 3 ما تساويش اس 27 الوغ ما يافيشي لنا والو. كيفاش نديرو ما يافيشي لنا والو؟ نجو هنايا ونديرو دي غيومي هكا بلا ما نكتبو حتى حاجه داخل فيها، ونبلعو هكا لي غيومي تاعنا ونديرو نبلعو البارونتيز تاعنا ونديرو اونطري. دروك نديرو لا دوبليكاسيون توجور دوبل كليك نديروها اون غرا، نديروها بالفار كيما درنا الاخرى نديروها اون غرا هكا ونديرو نو ريكوبيي كو لا ميزون فورم باش يكون عندهم لا ميم ميزون فورم. دروك كون نجيو هنايا نموديفو هنايا باغ اكزومبل نموديفو هنايا هذا راه لو موان رونطابل، نزيدو له باغ اكزومبل هنا كاينه 3118 نديرو 7000 باغ اكزومبل، نديرو 7000. كي نديرو 7000 نروماركو بلي لو موان رونطابل راه تبدل ولا لو برودوي 13 ou produit 11. Ah voilà, le produit 11. C'est bon. رانا وصلنا لافان تاع الفيديو تاعنا. نتلاقاو ان شاء الله d'autres formations, la formation de niveau 2 ان شاء الله. تبقاو على خير. بوس.